بونجور صباح حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نهاركم مبروك ان شاء الله. اليوم نهار كما راكم تشوفوا بزاف شباب، غير تاع خرجات وتحواس، مي حنايا واش نديروا؟ لازم نقعدوا في الدار. الوغ ان شاء الله نهاركم مبروك. وبديت الصباح تاعي بيان سور انا ومون فيس، انا نشرب لي او كافي، ولدي يشرب لي شوكو. فوالا هذا هو لو كافي، نشربوا قهوتنا ونبدو ان شاء الله في لا جورني تاعنا، الفطور، القهوه، العشاء، حتى اللي يكمل النهار. هذا هو. درت هاد لو كيك معاكم ديجا، ودرك نروح ندير مادلين تاعي اللي هو 3 حبات بيض و3 تاع لا فاني باردون، 100 g de sucre, 125 ml d'huile, un sachet de levure, 3 sachets قلت لكم déjà de vanille, 125 g de farine et 50 g de maïzena et le zeste de citron. هذه هي لا ريسيت تاعنا تاع اليوم. الحاجه الاولى درت لي 3 جون دوف مع لو سكر ou la vanille. Le sucre déjà قلت لكم 100 g de sucre مع 3 sachets de sucre vanille. نخلطوهم كيما راكم تشوفوا حتى اللي يبيضوا، حتى اللي يولي لنا لو ميلونج بلون كيما راكم تشوفوا هكا. نبدو نزيدو في الزيت 125 مليلتر دويل، 125 مليلتر تاع زيت، نزيدوها غير كيما راكم تشوفوا، غير بشويه كيما جونغ كيما لا مايونيز، غير بشويه. فوالا حتى اللي نكملو كاع لا كونتيتي تاع الزيت اللي عندنا لي 125 مليلتر. نزيدو لو زيست دو سيترون كيما قلت لكم انا، لو زيست دو سيترون توجور رابيهم نديرهم دون اون بواط في الكونجيلاتور. الوغ كي تجيني هكا غوسيت تاع كاش مادلين ولا نيمبورط كال حاجه نبغي ندير بيها، غير كيما راكم تشوفوا هكا ندير 1 à 2 كويير صافي. نسهل على روحي، تتعبي نهار وتسهلي على روحك شحال من شهر، ماشي شحال من نهار. فوالا انsuite نزيدو لو ميلونج تاع لا فارين مع لا مايزينا مع لا لوفور، 125 g de farine ou 50 g de maïzena ou la levure, un sachet de levure chimique. نزيدوهم، شوفوا كيفاش تجي لا تيكستور. ولي بلون دوف، لي 3 بلون دوف اللي خليناهم على جهه، نديروهم اون بانسيت سيل ونطلعوهم ونطلعوهم مليح. فوالا هذه هنايا لا فارين، نزيد معاها لا مايزينا. لا فارين قلت لكم 125 g de farine مع 50 g de maïzena و un sachet de levure. فوالا هنا راني نوزن باسكو توجور كي ديروا العبر نيشان تخرج لكم لا ريسيت نيشان، سي لوجيك.
فوالا نزيدو لا فارين هذيك تاعنا اللي درناها مع المايزينا ولا لوفور، نخلطوهم مليح فوالا حتى اللي نكملو فوالا كاع لا كونتيتي. وقلت لكم هذاك لو بلون، هذاك لو بلون اللي خليناه نطلعوه ناج مع اون بانسيت سال. شوفوا كيفاش تولي جونغ اون بات، شوفوا تولي ثقيله تولي عجينه صافي. هذاك لو بلون دوف هو اللي يعاود يرجعها ليكيد. ها هو لو بلون دوف تاعنا، رحت على جهه درت لو بلون دوف مع اون بانسيت سال ونطلعها هوناج. سي فريمون فاسيل. اوب فوالا نوخرو لو باتور تاعنا ونكملو الخدمه تاع المادلين. فوالا درك نبدا نزيد بسباتول. شوفوا كيفاش عجينه. ابخي كي تزيدوا لها لو بلون صاي تولي ليكيد ويجي واحد المادلين ما تامنوش صدقوني بزاف بنين. لا تيكستور تاعه البنه كلش فيه يجي بنين. فوالا اي فوالا شوفوا ندخلوها هكا غير بشويه. حتى اللي نكملو كاع لا كونتيتي تاع لو بلون. فوالا شوفوا لا تيكستور كيفاش تجي. درك نبدا نعمر في لي كيسات تاوعي وندير في لي مول وما نعمروش بيان سور باسكو راكم عارفين بلي يضاعف الحجم تاعه. والفوق تكونوا شاعلينه 200 دوغري. سمعوني مليح، لو فور تشعلوه 200 دوغري. كي ديروا المادلين لا بات داخل في الفوق وتبلعوا عليه وتخلوه ان مومون. كي تشوفوا بلي المادلين طلع ضاعف الحجم تاعه، بلي المادلين سي بون كاع نتفخ، تماك نقصوا له 180 دوغري. هاد العمليه بزاف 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 كومون ديراج سي اوبليجي ديروها. فوالا ضروريه. فوالا ديروه 200 دوغري، ديروه يحمى قبل. ابخي كي يطلع المادلين تاعنا هنا شوفوا دخلته درته في ليمول ودخلته. ابخي كي يطلع نقص له 180 دوغري. وهنايا ابخي اللي خرج ابخي لي طابلي خرجته درت له سكر غلاس من الفوق. وانتم لكم الاختيار، تبغوا تخلوه هكاك، تبغوا ديروا لا كونفيتور، تبغوا ديروا كيما تبغوا ديروا. دابيتود انا ندير هكا سكر غلاس ونزيد الشوكولا من الفوق، نزيد شوكولا غير هكا خطوطه من الفوق. شوفوا كيفاش حليته كيفاش يجي من الداخل. شوفوا كيفاش يجي ما شاء الله. ماشي هذاك اللي يتفتت ويبهدل. هذه هي القهوه تاعي تاع اليوم. ونروحوا نوجدوا الحشا. راكم عارفين لا فام الجيريان ها هي ناضت شربت قهوتها، ها هي وجدت الفطور، وجدي حاجه للقهوه، وجدي حاجه للحشا. ولو كونفينمون هذا زيدي لي كيلو حتى تولي دبدوبه ان شاء الله. ومن بعد ديسي كالكو جور ان شاء الله راني معاوله نبدا لو ريجيم ونبدا نحط لكم ان شاء الله لي ريسيت تاوعي اللي انا دابيتود ندير بهم الريجيم. ان شاء الله ننفعكم بهم باسكو فريمون انا قولوا ان موا اي دمي
نهود نورمال 12 كيلو، ننقص نورمال من 10 كيلو وطلع. ابخي نعطيكم واش ندير ونعطيكم لاستيوس ونعطيكم كل شيء. فوالا درت البصل قليته مليح مليح مليح، زدت معاه لا فيوند هاشي. في لا فيوند هاشي درت غير شويه ملح وشويه حرور سيتو، وانتم لكم الاختيار، تبغوا تزيدوا الكمون، تبغوا تزيدوا واش تبغوا واش ديروا، هذاك هو. انا لو ديني تاعي اليوم درت اون سوب سالاد و اون تورت بلا فيوند هاشي، اون كيش على فيوند هاشي. فوالا الملح والحرار. فوالا هنايا راه بخسك طايب كيما راكم تشوفوا. نخلوه على جهه يبرد. لاباط ديجا درتها معاكم، دوك نخلي لكم في صندوق الوصف الوصفه، فيها سهله بزاف، فيها 4 كيسان تاع لاتاي، دوك الصغار الصغار، 4 كيسان تاع لاتاي فارينه، ونديرو شويه ملح و اون بوتيت كويير دو سكر، ودرت فيها يا ربي شفتوا، ودرت فيها كاس نصه زيت ونصه مارغارين، ولميتهم مليح. ابخي زدت حبه بيض كبيره لميتها بها سيتو. وانتم الا ما تلمتلكمش ديروا شويه حليب، سهله مهله. 4 كيسان فرينه وشويه ملح شويه سكر وكاس نصه زيت ونصه مارغارين، درتهم مليح. ابخي زدت لهم حبه بيض، هذه هي. وهنايا واش راني ندير، وجدت الكفته خليتها تبرد على جهه كيما شفتوا، ورحت اون اتوندون درت 3 حبات بيض خلطتهم، زدت معاهم كاس تاع حليب، وزدت معاهم اون كويير دو فارين بلوس الملح بيان سور والحرور كيما راكم تشوفوا. نزيدوا لا فارين غير بشويه باش ما دناش هذوك لي غرومو. فوالا هذا لو ليكيد اللي غادي نديروه في ليكيش في لا تورت تاعنا. اليوم درتها غير بهذا لو ليكيد ولا فيوند هاشي. ديجا راني درت معاكم بليزيور موديل دي ميني دي تارتليت. درك هذه هي لاباط، انا درتها الحشيه وخليتها تريح حتى الليل. درك نحلها. حليتها كيما راكم تشوفوا في كاع السنيوه. ابخي نتقبها بفرشيطه. فوالا ونديرو فخوماج بورسيون من تحت كيما راكم تشوفوا. لا كونتيتي تاع الفرomاج نتوما ما بغيتو، تبغوا 3 تبغوا 2 تبغوا، المهم ديروها من تحت باش جوغ كي تقسموا تعطيكم هذاك لو غو شباب.
كيما شفتوا هكا ايطاليتها من تحت، ونديرو هذيك لا فيونداشي اللي ديجا بردت زدتها من الفوق. فوالا وندير هاد لو ليكيد اللي درته اللي هو 3 حبات بيض، كاس حليب، و اون كويير دو فارين، اون بانسي د سال وشويه حرور. نسقمو لا فيونداشي باش تجي على نيفو واحد، ونديرو الفرomage غابي من الفوق. سي تو. بيان سور لو فور تكونوا شاعلينه من الفوق. درته ا 180 دوغري، حميته مليح مليح. ابخي دخلت فيه لا تورت. هذا لو فرomage غابي، نتوما ديروا نيمبورط كيل مارك عندكم. هذا هو، ودرك ندخله في الفوغ. هذه لا سوب اللي راني موجدتها، وهذه لا تورت اللي درتها في الفوغ. لي فوالا هنا ابخي لي طابت لنا، شوفوا كيفاش تجي. فوالا الريزولتا تاع التارتليت تاعنا، تجي ما شاء الله، تجي غراف بنينه. ان شاء الله تكون عجبتكم، والشكل تاعها ديجا يشهي. ديجا كي تشوفوها كيما هكا، جو نسي با انا ليكليراج راه عندي شويه عيان، مي سينون كنت تشوفوها تاع الصح ولا غير بزاف بنينه. وهذه شويه كفته بقات لي، درت شويه بصل حمرته مليح، ودرت الكفته شويه حرور شويه ملح. كي طابت الكفته وخرتها على جهه، درت 3 حبات بيض فقستهم فوقها، خلطتها، ودرك نديرها دون اون بواط ونخليها الغدوه ان شاء الله ندير بها البوراك. توحشت البوراك تاع رمضان. هذه هي لا جورني تاعي تاع اليوم. درت الحشا، درت اون سوب، ودرت سالاد، ودرت هاد الكيش. سيتو. تعرفوا حشايه توجور نقول لكم خفيف. اي فوالا حبيباتي، شوفوا ابخي لي قطعتها، شوفوا كيفاش تجي، ولا اروع. تجي بزاف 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 بنينه، ومام الشكل تاعها جاي بريزونطابل. تقدروا ديروها ميم بور دي انفيتي، ولا زعما تقدروا ديروها تاني اون بوتي موديل. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم. الى عجبتكم ما تنسوش ديروا جيم وديروا ابوني للقناه، والى وصفه اخرى وفيديو اخر ان شاء الله. باي باي حبيباتي.